السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ فتحي في هذا الفيديو رقم 2 chapitre numéro 3 l'économie et organisation administrative des entreprises deuxième bac sciences économiques et sciences de gestion comptable. في هذا الفيديو غنشوفوا la suite du troisième chapitre. في la vidéo اللي فاتت شفنا la stratégie de spécialisation. On va voir dans cette vidéo la stratégie de diversification. Définition. La stratégie de diversification consiste à exercer plusieurs métiers à la fois. يعني في la stratégie de spécialisation اللي كنا شفنا ديجا كنا قلنا بلي l'entreprise كتكون مختصة في مجال واحد، يعني activité وحدة أو لا دومين واحد. حنا في la stratégie de diversification أو لا استراتيجية التنوع هي أن l'entreprise كتنوع، يعني كدير بزاف ديال المجالات، كتخدم في بزاف ديال المجالات، كتدخل في بزاف ديال لي مارشي في نفس الوقت. يعني كيكونوا عندها plusieurs produits plusieurs domaines. في la stratégie de spécialisation كيكونوا عندها plusieurs produits et un seul domaine، يعني دومين واحد. هنا كتكون داخله لونتربريز في بزاف ديال المجالات، ماشي غير مجال واحد. نشوفوا دي زيكزامبل. لو كا دو l'entreprise Afrique Industrie, fabrication et commercialisation de différents types de papier ainsi que la menuiserie en aluminium. يعني l'entreprise Afrique Industrie شنو كدير la fabrication et la commercialisation de différents types de papier، يعني كتصنع وكتكوميرسياليزي انواع ديال الورق، وكذلك نجارة الالومنيوم لا مينويزري اون الومنيوم. الوغ هاد جوج ديال لي دومين راه يعني مختلفين كل الاختلاف، ما بيناتهمش شي نقاط تشابه. لي بابي حاجه ونجارة الالومنيوم حاجه، يعني عندها جوج ديال لي دومين. نشوفوا ايضا لي ميتيي دو لا بنك سنترال بوبولير. La Banque centrale populaire opère sur tous les compartiments des métiers de finance: financement, gestion d'actifs, intermédiation boursière, capital investissement et banque assurance. يعني la banque centrale ou البنك الشعبي داخله في بزاف ديال لي كومبارتيمون ديال الفينانس. هو وي يعني الفينانس مجال واحد، ولكن فيه بزاف ديال المجالات، ماشي لي برودوي، مجالات بحال الفينانسمون التمويل، جيستيون داكتيف، l'intermédiation boursière يعني الوساطة في السوق ديال البورصة، كابيتال دانفستيسمون اي بنك اسيغونس يعني التأمين. يعني كدير بزاف ديال لي دومين اولا بزاف ديال داخل في بزاف ديال المجالات في نفس الوقت. نشوفوا دابا لي تيب دو ديفيرسيفيكاسيون. اولا عندي diversification de redéploiement. Les entreprises dont les métiers actuels sont en phase de maturité ou de déclin se diversifier vers de nouveaux métiers plus porteurs d'avantages concurrentiels afin de remplacer les anciennes. Alors, l'entreprise, dans ce cas, adapte ses ressources aux nouvelles activités. يعني l'entreprise هذوك les métiers اللي كيكونوا عندها les produits اللي كتنتج كيكونوا وصلوا لي فاز ديغنيير في لافي ديالهم، حيت قلنا لو سيكل دو في دو برودوي كيدوز من 4 ديال المراحل. المرحله الاولى هي لو لونسمون، يعني ملي كيكون لو برودوي اول مره غيتلونسا في السوق. ثاني مرحله كيدوز لا فاز دو كرواسونس، يعني كيعرف واحد النمو. ثالث مرحله كتكون لا ماتوريتي، يعني علين لو برودوي ما غيبقاش يتباع، يعني ولكن كتكون عنده واحد لا كرواسونس، ولكن مقارنه مع لا فاز الثانيه كتكون قليله. ايضا اخر مرحله عندنا هي ديكلان. يعني لونتربريز هذاك لو برودوي اللي كتكون كتكوميرسياليزي ما كيكونش مرغوب فيه في السوق، حيت اللي معروف على لي كليون كيبغيو شويه ديال التنوع، وبالتالي هنا لونتربريز كتكون مجبره انها تنوع، وبالتالي غتقلب على دي ميتي جداد اللي كذلك خصهم يكونوا كيحققوا لونتربريز واحد النوع ديال المنافسه في السوق، حيت ما يمكنش لونتربريز تدخل لواحد المجال اللي ما غتقدرش عليه. وبالتالي هاد لي ميتي اللي غتدخل ليهم جداد غيغومبلاسيو ليا دوك لي ميتي اللي كانوا عندها قدام، حيت هادوك لي ميتي اللي كانوا عندها قدام لي برودوي ديالهم يعني راه عرفوا واحد مرحله ديال لا ماتوريتي اولا ديال لو ديكلان. الوغ هاد لي ريسورس اللي كانت كتستعمل لونتربريز في دوك لي ميتي القدام غتولي كتستعملهم في دوك لي ميتي جداد. بحالاش
بحال المقر الاجتماعي ديالها. هذاك المقر الاجتماعي ديالها غيولي ما يبقاش ديال لي زونسيان اكتيفيتي، ولكن غيوليو ديال لي نوفو اكتيفيتي. كذلك راس المال، اللي كانت خدامه به في لي ميتي القدام غتولي خدامه بهم في الميتي جداد. لي زيكيبمون، يعني اي حاجه كانت خدامه بها في لي ميتي القدام غتولي كتخدم بهم في لي ميتي جداد. ايضا عندنا diversification de comportement. L'entreprise dont le métier actuel ne leur offre aucun avantage concurrentiel cherche à améliorer leur position en se diversifiant vers des activités complémentaires qui ne nécessitent pas d'investissement coûteux. يعني هادوك لي ميتي اللي عندها حاليا ما كيوفرولهاش واحد النوع ديال التنافسيه في السوق، وبالتالي باش تقوي الوجود ديالها في السوق خاصها دير التنوع vers des activités complémentaires. يعني كتخلي لي زاكتيفيتي اللي كتخدم عليهم دابا وغتزيد لي زاكتيفيتي اللي هما جداد، ولكن ما خصهمش يكونوا مكلفه. الاستثمار في دوك لي دومين جداد ما غيكونوش غيكلفوها بزاف ديال رؤوس الاموال، حيت اصلا هي في القديم ما كانش ليميتي اللي عندها كيوفروا لها واحد النوع ديال التنافسيه. الا زادت دخلات في شي دومين اللي غيكلفها بزاف ديال رؤوس الاموال تقدر انها يكون عندها واحد الريسك ديال انها تخسر، وبالتالي غتصدق خاسره في الدومين الاولاني وخاسره في الدومين الثاني، وبالتالي تقدر لونتربريز دير فايت. هنا غندوزو لا troisième type de diversification, à savoir diversification de survie. L'adoption d'une stratégie de diversification devient ici une contrainte dans la mesure où l'avenir de l'entreprise ne peut reposer que sur la conquête d'autres marchés. Alors هنا l'entreprise كتكون بحال الا مهدده بالسلامه ديال الوجود ديالها في السوق، وبالتالي كتكون مجبره انها دير لا ديفيرسيفيكاسيون. علاش؟ باش تحافظ على لا بيرينيتي ديالها ولا على لا سيرفي ديالها، يعني على الاستمراريه ديالها في السوق. شنو غدير هنا في هذه الحاله؟ غتقلب على دي نوفو مارشي، حيت لي مارشي اللي كتكون خدامه فيهم دابا ما كيوفرولهاش واحد النوع ديال الارباح اللي من المفروض خاصها تكون كتجينيريهم من هاد لاكتيفيتي. الوغ الحل هو انها تغزو الاسواق جداد، يعني غزو اسواق جدد، لا كونكيت دوطخ مارشي. آخر تيب عندنا هو diversification de placement. Concerne les entreprises dont leur métier actuel génère suffisamment de liquidités. Alors l'objectif est de placer l'excédent de sa trésorerie dans de nouvelles activités. يعني أن l'entreprise هادوك لي زاكتيفيتي اللي كتكون خدامة فيهم حاليا كيوفروا لها واحد النوع ديال لي ليكيديتي اللي سوفيزامون، يعني كافيين، وكيوفروا لها ارباح كبار. هادوك الارباح كبار يعني عوض ما تخليهم يعني محطوطين في لابونك ولا محطوطين عندها، يعني تحركهم. كيفاش غتحركهم؟ غتانفيستيهم اولا غتستثمرهم في دي نوفيل اكتيفيتي. يعني دوك الفلوس اللي كتكون كتربح من لاكتيفيتي اللي عندها حاليا ولا لي زاكتيفيتي اللي عندها حاليا، يعني في عوض ما تخليهم في لا تريزوغوري محطوطين في الخزينه ديالها، كدير لا ديفيرسيفيكاسيون فيغ دي نوفيل اكتيفيتي باش تزيد في الارباح ديالها. يعني دوك الفلوس اللي كتربح دابا كتستثمرهم، ما كتخليهمش يعني جامدين. ندوزو دابا ونشوفو لي زافونتاج اي لي ليميت دو لا ديفيرسيفيكاسيون، يعني الايجابيات والسلبيات ديال لا ديفيرسيفيكاسيون. اي حاجه عندها ايجابيات وعندها سلبيات كيف ما ديجا قلنا. نشوفو لي زافونتاج. عندنا لا ريبارتيسيون دي ريسك سور بليزيور اكتيفيتي، يعني مثلا لونتربريز عندها 3 ديال لي دومين داكتيفيتي، واحد خسرات فيه وجوج ربحت فيهم. يقدر دوك الجوج اللي ربحت فيهم تقدر يعني الارباح ديال هاد الجوج يعوضوا الخساره ديال الاولى. يعني كتكون واحد لا ريبارتيسيون دي ريسك، يعني الخطر كيتقسم، ما كيبقاش من جامع اولا من كامش في واحد لو دومين. يعني مثلا كيف ما قلت هذا كتغطي على هذه، يعني ما كتبقاش كل وحده بوحدها، ولكن يعني راهم دو انتربريز وحده، الوغ 3 بهم، هذه كتعاون هذه وهذه كتغطي على هذه. عندنا كذلك améliorer le portefeuille d'activité.
لونتربريز يعني عندها بليزيوغ دومين، راه يعني غيكون عندها بليزيوغ سورس دو بينيفيس كذلك، يعني لو بورتفوي داكتيفيتي ديالها كيتحسن كيتاميليورا. كذلك عندنا أيضا أميليوري لا رونتابيليتي، المردودية مثلا ديال دومين واحد ماشي هي المردودية ديال جوج ولا ثلاثة ولا ربعة ديال لي دومين. كذلك utiliser ses compétences dans d'autres domaines d'activité stratégique. Les DAS هما les domaines d'activité stratégique، يعني لي كومبيتونس اللي كتكون كتقنهم كتستعملهم في بزاف ديال لي دومين، ما كتبقاش منحصره غير على دومين واحد. كاين بزاف ديال لي زافونتاج، ولكن انا كنعطيكم لي بلوز امبورطون. عندنا ايضا دي ليميت، السلبيات، بحال شوا دان موفي سيكتور. تقدر لونتربريز ملي غتوجه نحو استراتيجية التنوع، يعني تقدر تختار واحد لو سيكتور اللي غيجيب لها خسائر، وبالتالي هنا كيكون عندها واحد الريسك، خطر. الوغ هادي بوغ لونتربريز إلي كونسيديري كوم ليميت، يعني كتعتبر كنقطة سلبية. كذلك عندي لا كومبلكسيتي دو لا جيستيون، يعني ان لونتربريز تكون كتجيري، يعني كتدبر ولا كتسير بزاف ديال لي دومين، راه ماشي هي لونتربريز اللي كتسير دومين واحد، حيت ملي كتكون كتسير دومين واحد بحال لا استراتيجي دو سبيسياليزاسيون كيكونوا لي ريسورس فينونسيي ولي ريسورس هيومان كيف ما كنا ديجا شفنا كيكونوا متوجهين فيغ ان سول دومين، يعني ما كيكونش واحد التعب وما كيكونش واحد يعني كومبلكسيتي، يعني تعقيد في التسيير. هنا في لا دومين او لا في لا استراتيجي دو ديفيرسيفيكاسيون كيكون عندي بزاف ديال لي دومين، الوغ يعني بالنسبه للجيستيون كيكون شويه كومبلكس معقد. كاين ايضا كو الفي، تكلفه عاليه، حيت لو فيت انني نستثمر في واحد لا استراتيجي اللي جديده او لا لي دومين اللي هما جداد، راه كيكلفوا لونتربريز سوا رؤوس الاموال ديالها، سوا دي زومبران يعني اللي غتقدر انها تاخذهم من عند لي زيتابليسمون دو كريدي. كذلك répercussion d'une image défavorable sur l'ensemble de l'entreprise، يعني هاد لا استراتيجي دو ديفيرسيفيكاسيون راه كتنعكس بشكل سلبي على الصوره ديال لونتربريز. علاش؟ حيت الناس كيبغيو لي زونتربريز اللي كيكون عندهم اختصاص، يعني مجال واحد، بحال لا سبيسياليزاسيون كيف ما شفنا في لي زافونتاج ديالها، être une entreprise spécialiste. الوغ باش تكون اونتربريز سبيسياليست كيكون عندها واحد ليماج اللي مزيانه في السوق، حيت لي كليون او لي كونسوماتور كيف ما ديجا قلت راه كيبغيو لونتربريز اللي كتكون داخله في دومين واحد، كيكون يعني مختص، عندها مجال اختصاص. حيت لي زونتربريز اللي كيكون عندهم بزاف ديال لي دومين ما كيكونوش يعني بالضروره انهم يتقنوا هاد لي دومين كاملين، وتقدر كاع ما تتقن حتى شي واحد، حيت باش انك تركز على هادي وتركز على هادي وتركز على هادي راه صعيب شويه، وبالتالي كتنعكس يعني الصوره سلبيه على لونتربريز. كان معكم الاستاذ فتحي، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا واستفدتوا من هاد لابارتي. على فيديو بروشان ان شاء الله.